اليوم يتم خالد 5 سنوات من عمره، وعليه الآن التقدم نحو الكعكة ليطفئ الشمع. ليتمكن من إطفاء الشمع عليه أن ينفخ بقوة، لذا سيملأ رئتيه بالهواء قدر الإمكان عن طريق الشهيق، ثم يخرج الهواء بقوة عن طريق الزفير. أثناء الشهيق تنقبض عضلة قوية تسمى الحجاب الحاجز، وتنقبض معها عضلات أخرى توجد بين الأضلاع في القفص الصدري، وتسمى العضلات الوربية الخارجية لأنها تربط بين الأضلاع من الخارج. عندما تنقبض هذه العضلات مع عضلة الحجاب الحاجز، يتسع القفص الصدري ويقل الضغط فيدخل الهواء إلى الرئتين. في المقابل، هناك عضلات تساعد على إخراج الهواء من الرئتين. على الرغم من أن الزفير يحدث نتيجة لانبساط العضلات، أي أنه لا يحتاج إلى طاقة، لكن عند إخراج الهواء بقوة لإطفاء الشموع مثلاً، تحتاج الرئتين إلى مساعدة مجموعتين من العضلات: العضلات البطنية التي تساعد على زيادة الضغط ودفع الهواء إلى الخارج، والعضلات الوربية الداخلية لأنها تربط بين الأضلاع من الجانب الداخلي للقفص الصدري. عند انقباض هذه العضلات يقل حجم القفص الصدري، فيندفع الهواء إلى الخارج بقوة. تذكروا، العضلات الوربية الداخلية تنقبض أثناء الزفير، والعضلات الوربية الخارجية تنقبض أثناء الشهيق. إذن بمساعدة هذه العضلات يمكن أخذ نفس عميق ثم إخراجه بقوة لإطفاء الشموع. هذا مثال على استخدام العضلات إرادياً للتحكم بعملية التنفس. لكن هناك بعض ردود الأفعال اللا إرادية التي تحدث في الجهاز التنفسي دون تفكير منكم أو إرادة. انظروا إلى هذا الرسم، هذا أنف وهذا فم. يدخل الهواء عبر الأنف ويلتقي في الهواء الذي يدخل عبر الفم. يوجد في الأنف خلايا عصبية حسية، لو دخل مع الهواء إلى الأنف جسم غريب مثل حبوب اللقاح أو ذرات غبار، تستشعر هذه الخلايا الأجسام الغريبة وتتنبه. تسمى هذه الخلايا الحسية المستقبلات الميكانيكية، وهي خلايا شديدة الحساسية. عندما تستشعر وجود جسم غريب دقيق ترسل إشارة إلى الدماغ، فيعالجها ويرسل بدوره إشارة إلى عضلات معينة ينتج عن انقباضها حدوث ردة فعل. عندما تصل الإشارة من الدماغ إلى عضلات الحلق، خصوصاً في منطقة الحنك، تؤدي إلى تدليها. أما الإشارة التي تصل إلى عضلات اللسان تؤدي لرفعه إلى أعلى. عند اقتراب هذه العضلات بهذا الشكل، تغلق فتحة الحلق، فتبقى فتحة صغيرة جداً تسمح بمرور بعض الهواء، فيندفع معظم الهواء نحو الأنف ويخرج من الأنف بقوة. هذا ما يسمى العطاس، أي أن العطاس هو رد فعل لوجود جسم غريب في الهواء الداخل إلى الجهاز التنفسي عبر الأنف. تعتمد عملية التخلص من الجسم الغريب على إخراج الهواء من الأنف. هناك رد فعل آخر ينتج عن إثارة المستقبلات الميكانيكية في جزء آخر من الجهاز التنفسي. هذه القصبة الهوائية تتفرع إلى شعبتين. يوجد في القصبة مستقبلات ميكانيكية. عند استثارة هذه المستقبلات ترسل إشارة إلى الدماغ. ويوجد أعلى القصبة الهوائية الحنجرة التي يوجد فيها زوجان من الأحبال الصوتية، على هذا الجانب وهذا الجانب، وبينهما فتحة صغيرة. عند مرور الهواء عبر هذه الفتحة تهتز الأحبال الصوتية، فيصدر صوت عند الحديث أو الغناء، لهذا توصف الأحبال بأنها صوتية. عند استثارة المستقبلات الميكانيكية في الحلق أو القصبة الهوائية، يرسل الدماغ إشارة للعضلات البطنية والعضلات الوربية الداخلية، فتنقبض وتدفع الهواء بقوة، وفي الوقت نفسه يرسل إشارة إلى الأحبال الصوتية فتغلق الفتحة بينهما. يؤدي هذا إلى زيادة ضغط الهواء داخل القصبة الهوائية. حرف P هنا للإشارة إلى الضغط. بعد أن يزداد الضغط في القصبة الهوائية، تبتعد الأحبال الصوتية عن بعضها ثانية، فيندفع الهواء إلى الخارج بقوة، وهذا هو السعال، أي أن السعال هو إخراج الهواء بقوة
باستخدام قوة العضلات، وإغلاق الأحبال الصوتية لفترة قصيرة لزيادة الضغط ودفع الهواء بقوة. هناك مستقبلات ميكانيكية أخرى في المعدة. عند امتلاء المعدة ترسل المستقبلات الميكانيكية إشارة إلى الدماغ، فيرسل بدوره إشارة إلى القصبة الهوائية، وهذه الأحبال الصوتية في الأعلى. بما أن الأحبال الصوتية متباعدة، يدخل الهواء إلى القصبة في عملية الشهيق بمساعدة الحجاب الحاجز والعضلات الوربية الخارجية، ثم تغلق الأحبال الصوتية فجأة وتمنع الهواء من الدخول فيرتد إلى الخلف. عند اصطدام الهواء الداخل بالأحبال الصوتية المغلقة وارتداده إلى الخلف، يصدر صوت يسمى الحازوقة. لاحظوا أن الحازوقة عكس السعال، ففي السعال يندفع هواء الزفير بقوة نتيجة إغلاق الأحبال الصوتية لفترة قصيرة، وفي الحازوقة يندفع هواء الشهيق بقوة نحو الأحبال الصوتية المغلقة. لكن لا تنسوا أن إغلاق الأحبال الصوتية لحظي. ما تزال الحازوقة من الأمور التي لم تفسر جيداً بعد، لكن يعتقد أنها تساعد الرضاع على التخلص من الهواء الذي يدخل إلى المعدة أثناء الرضاعة.